السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم يا جماعة مع فيديو جديد. الناس اللي عايزة دواء جديد لعلاج البرد خاصة المصحوب بالكحة اللي مصحوبة بالبلغم، معانا النهاردة شريط مميز جدا بيحتوي على مادة فعالة جديدة خاصة لعلاج السعال أو الكحة المصحوبة ببلغم. شريط اسمه الفيستي كولد. الفيستي كولد يا جماعة دواء لعلاج البرد وأعراض الرشح والعطس والإنفلونزا المنتشرة خاصة في فصل الشتاء. ده بيحتوي على مادة اسمها الباراسيتامول، ودي مادة خافضة ومخفضة للحرارة ومسكنة كمان للألم. بيحتوي على مادة اسمها السودو إفيدرين، ودي مادة بتعالج انسداد الأنف والاحتقان والتهابات الجيوب الأنفية. وآخر مادة لعلاج الكحة الناشفة المصحوبة ببلغم. يا جماعة ممكن يتاخد، أنا أنصح الناس في البداية مثلا ممكن ياخد كبسولة 3 مرات في اليوم، يعني هو أقصى جرعة عليه ما تزودش عن 8 كبسولات في اليوم، بس احنا بنديها جرعة خفيفة كبسولة 3 مرات يوميا. المادة بتاعة الكحة دي يا جماعة اسمها فولكيدين مونوهيدريد، دي بتساعد على تهدئة الكحة خاصة الدور مصحوب بيه كحة ناشفة أو كحة معاها بلغم. طبعا ده ما يستخدمش للأطفال أقل من 16 سنة، ده في سن 16 فما فوق. طبعا زي اي موانع اي ادويه برد ممنوع للناس اللي عندها مشاكل في الكبد او الكلى او الناس اللي عندها مشاكل في القلب او بتاخد ادويه لمهدئات او ادويه اكتئاب. غير كده يستخدموا بامان تام. ده من الادويه الجديده جدا، وده كمان شكل الشريط من جوه. الشريط الواحد عامل 15 جنيه ونص، العلبه كلها فيها شريطين عامله 31 جنيه. ده كمان شكل الدواء بالانجليزي اسمه الفيستي كولد. ده دواء مميز جدا لعلاج نزلات البرد والانفلونزا. بشكركم في النهاية، ورب يكون الفيديو عجبكم. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله.